هذه بلي عادي، ماشي حاجة هذه زعما ماهيش illégale ولا هذه حاجة. ماهيش اغراض شخصيه، هذه la quantité ماهيش اغراض شخصيه. واش اغراض شخصيه؟ حضرات، قلت انا les cadeaux la famille وفقط، و déjà تعرف كش ما ثاني كش ما نبيع كش ما ناكل على روحي انا، تعرف. العجلة تاعها وين راهي؟ عجله احتياطيه. عجله هذه ما فيهاش عجله هذه. ما هو ما تجي فيها عجله احتياطيه. لا، ما كانش، ما فيهاش عجله. D'origine ما فيهاش عجله. تهضر لي على roue de secours انت، ما فيهاش roue de secours. هذا واخا الشك فيها كل هي نعرضوا على جهاز سكانر. هذه تشوف السكانير، اعطيني résultat sur place. حاضر. باش وجدنا سيارة ما فيهاش ال secours، c'est-à-dire فيها شبهه. شوف درك sur place، درك السكانير، اعطيني درك résultat. بعدها مباشرة يتم إخضاع المركبة للفحص عبر جهاز سكانر ليتبين أن بالصندوق الخلفي للسيارة مادة ممنوعة، وهنا تقرر تفتيش السيارة تفتيشا دقيقا. ماشي تزور la famille تاع ولا تاع، راك تعرف. كاش مشكل؟ اه، طولتوا معايا avec scanner. لا. سكانر راكم طولتوا معنا يا ضربت السيارة في الصندوق الخلفي، راح شغل مهيأ وعندها فتحة في الجهة تاع الدراجة اللي منها صحيح، شوفوها باش ما واش عندك في الصندوق الخلفي. يعني يقول لك تاع السكانر كاين بضاعة مهيئة، كاينة حاجة الداخل. ما كان والو، j'ai aucune idée، ما على باليش. انا كانت عند الطولي جبتها، قلت لك ça fait 2 jours ملي حتى عند الطولي جبتها، دخلت بها البلاد يلا. عيط الفرقة المتجولة باش نخدموا نشوفوا محاضرة. سيارة مهيأ، راه داير حديدة مطلعة، هاي la soudure، كاين la soudure هاهي. هادي كاع زايدة، هادي كاع زايدة، هادي كاع غير هادي مشيت، هادي كاع مشيتها. هادي المهيأ. قنطار و200 كيلوغرام من حبوب الإكستازي هي الكمية التي تم العثور عليها مخبأة في صندوق إضافي تم صنعه خصيصا.